شاء الله.
مالك وكم عندي
ماجورين ولا مزيان لا صابر ما هو يجي قدام وين؟ ناظرين هذا الصور هاي خلينا نصور لا نصور واحدة ما حتى كثير ايوه اللي خوش ياسمين لا ياسمين حياكم الله اهلا وسهلا على الجمهور زايد خير اهلا وسهلا Thank you.
محمد؟ هطلع في ضابط الجزر؟ خلي شعرها حتى سيارة نادر هاي الجمعة مضاعك وينك؟ ماشي دخل له هيك قاعد الله يبارك سهل يا قلبي
بيهم هلا بيهم هلا بيهم بارد هلا بيك هلا بعد روحي اشرب طبيعي نايم اشرب طبيعي نايم ركن يا زين ركن يا زين ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا طبيعي طبيعي سكته والله تمشيني ما حكيت يا ولد طبيعي زين وين ابو الطبيعي؟
مالك وكم عن المية.
شلونكم ماجورين؟ والله زين. لا صبر ما هو؟ يجي قدام. وين؟ الناظري. هات الصور هاي. خلينا نصور. لا نصور احنا موجود حتى كثير. حياكم الله، اهلا وسهلا على زيارة زايد حسبك، اهلا وسهلا. وعند ربنا خير وما أجرى الله.
هلا بيك هلا بعد روحي اشرب طبيعي زاير اشرب طبيعي زاير ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا طبيعي طبيعي سكتة والله سكتة تمشيني ما حكيت يا ولد طبيعي زايد وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زاير نبيل يلا اخوي شلون تشتغل؟ غاز ثاني جبت نبيل غاز ثاني بالنسبه للبقره وين احنا؟ هلا بيك